السلام عليكم اخوتنا المتتبعين داخل ارض الوطن وخارجها في قناة البوعزاوي، مرحبا بكم. وكنشكركم على التفاعلات وعلى الاعجاب ديالكم وعلى التعاليق، والحمد لله. اليوم ان شاء الله راه حنا غادي هادشي اللي كنصور لكم دابا، هاد البارطمه ان شاء الله راه اليوم غادي نكونوا النهاية ديالها، وملي غادي نكملوا ان شاء الله راه نكملوها بشكل تام، راه غادي نصورها لكم حيط بحيط، وانتم غادي تعطيوني الاراء ديالكم واش المرطوب ممكن نقدروا نديروه بالماكينه ولا الحالة التقليدية ديال الملاسه ولا ماليه. وكنشكركم وكنزيدوا كنشكركم كثيرا على التفاعلات والاعجاب ديالكم، وما تنساوناش خوتنا تفعيل زر الجرس والاشتراكات باش تبقاو تدعمونا. حنا راه يلاه مبتدئين وباقيين ماشي مهنيين واحترافيين في هذه القناة، ومن بعد غادي نجيبوا لكم جميع كل ما يتعلق بمسائل البناء، سواء تعلق الامر بالطريقة ديال البني او الطريقة ديال التصميم وكل ما هو الادوات وكل ما يتعلق بمسائل البناء. كنشكركم.